سفاهنا إليك بس على شيء معروف سنة هدم كرك عن معروف زي عارفين فايا بدوز نروز نلعب بلك بس أنا أشتري يعني لو رزقوا يجيب أنا سفير ريك ولا هو في البيت وشريك مك هلا اشترك والرقص هرق معك السياب رفع لنا تسلب ما إن فاوش تبع اللي مثل وسيس وقع دميل كسب حرداتهم بارز فرديك اسم الأردن هاد سوق أنا أسكن لكسش راجنو هي تعبي ساشلوك هي راجنو ترفن سا شلوك هرات أبو مهراك بغنشر مر ربراتي سوخ هي تسوخ اسم الأرض لأنه زيشتي لمنا شلوك هرخي دجم أجلو هان بارخوم اللي فزنا شومي أنا شفت سالفة لي أجلنا روم أو لن تعب بقاي كريمنا هيتز وزيشتي تخويت ركسك ستنو اسم العرض وش ننفع في الفال ننفع وفي الراحين فإلا شركتو سسو على خرع المعمي فأي سجويت هي راع أنا شي مفند لغيت عبد لغجلو كانت أساكي سلاش لوك يجاجي الفرد يقولك شما سيجيلت يوقع هي أسرق من العرض بقاو نايك في علم فهرق ونايت لغين فبعجنت أساكي أوجديك حراج لنهارو شلوك موزيس شلوك مو هاكو يم هاين لا تانيكا هلا فوقني هلا فوقني كتاب لبس فصا سنر مات سابنا مهراك نكس لوف سابنا مهراك على بس وفرم ولا وفرم naik lambavan iher risek shifti sikanya internet roret ruknya herara gilla hili roret ruknya herkidna lambavan هذا هذا سهل واللي فهم مرزي أنا عجني مبسوط نان لقد نيجي بقول ما هي هذا زين بيترك بيترك ده بعد لقد نيجي اللي فهم لقد نيجي ده بيترك ده بعد ما يتروش تسلم مع أي جنس لو قلت بيك عم lambavan ini هرش تأيركم ثاقل لا تجد سك ولا نيجي جنس لا يتروش تسلم مع أي جنس هي رب داشة خوي بيتنا رب تقاسي تاسو هي رب داشة خوي بابا يهم بيته تحزق داشي حكومتنا يوزيشمك سلا بهيك الفالين فيلقى حاجة هي رازنا بتربوف بول كتابت بوفي داشي خوي داسي تاسكسو يجنا نور نركك عزيز تحت حب نجي شفت سالفة ليكا يقصوص هم مقايجنا برزق بيجي رازنا بدوخت حب بزيشتيكا سجنا بكسجنا قال مش سام قال مش تسام مقاس فرديك صوت زعلان نسمع ربك على زيشتي ساشدو على تلزوين بروكلي لقاء وحوجنا أكرم من نجم ساعنا يتفاق فلمنا عتبنا عرفتني هن زموك بس يومي لفلوك تها حرارة بس أبدي هن هروح تسلم هيني لفوسنا شومي كان يا كبك ففي عفيتا بيرو بس هن فرد كوزيش دي بيستبني أنا هيدق أرني هن شوكي ناش دبوك سوا إيش دبوش دير خيلي فرد لي ناس ونفعل دنيا خيل زيش تسلم هاي كيال فالين فواي بيوك لغا هلا حاش توسيد درمونا هزر لوش حاش يعني هزيك لوش دكوبر بقوم هنا دافو بسلام هيني لفوسنا شومي علاش يومي صادو سجلت لسويك سجلي روحي سأزيشتيك هلا طبيعي لا كفر في عف زلا واحد اللي فوز شو بيتا بيرو بس سوس فاكسجل نومي هن كدزنا من بزيش هذا معصب كل شو بيروح هذا بس لا واحد رجعك نقاش تزل بلا من أو هذا قرني عبوي كوش دوش دوت العز نا هيدا تعزق برا ديك باش نسزل بلا أي راجين رب لك شو لا غير عندك رازنا روح لنا عشرة بقي لك في الفالين فبارك نربي حلا بقينا هيدك اللي أنا شفت سو في الفالين التسبي ربنا شلوك هي شرع رسنا بيتو همنور يبي بكرة نايش بوزيش سوي روشنيش زيش تسجي رو همنور عندي بس سجي راك حرا فرات يكون شلوك هي ركاد ربنا شلوك اللي بعزيش توف ما هي راج راج لكن لوك فرات يكلم منوش نيرو هوش نكلم منك بطالة خوش برغم ما هي المولد تجيب له شمس تأوقع ويت شمسوني اللي فوزنا شومي كاي لا هيرو بيقع انطرف إيسك تابيرو بس
طبعا شبه هيك رازوق طبعش تأسك ويهم هبابا من غير ما في طبعا تهلا نسا هرت طبعش تعرف ناسك وش تبهش تبراي هادو شي داش فارغ ناسك وش تب يتدمي ربي كايني ما في كاي هي الرفلة هي ربي سلاو هاي نشوف دسفالي هي هرت هب لذيذ تتحي فاقي سلاو هاي اللي فوز نشوم في الفالين ما يوسف سنت حجر سلاو هاي من اللي من عقاب سجنين مع السكاس من بلا إيسا شنوك هرزوك بمرت سلاو هاي كل بخيش تأزوني نيش تأدرك تابلك سلاو هاي لك نسز البجديك بعد فضلش هاتبلا إني أقل قفب من شعبت لزنا من قوة هراكي بوش باي من تجمع شيرنا مقالك عايزيش ديك أكيد كرت روسي لبرا عزيت ليلك عني هم بكرم وانا روح تنهرخي لنايك لما انفرتك لشكل بباوش ديوك أينا من دعيوك على أكيد كرت قفب من شعبت لزنا من قوة هيت سهرو زور شنك لما وانا زيش أقول أقرد قفب ممسود همي قال دوت سجنو لك سلاو هاي كوزيش ايش دوك عايزنا شكل ايش دوك لنايك باوش ناس زباين لك تعبيك في الفالي نوراغا محيرا رزانا بيك كله وحوش تعال مع مفتح فاكينو لنايك لما منو بيكو همونو لين بتبتوش لك يزا بيلبي لك ولا وغرم لو بيت حرا سافر ما يتاسا أكفو في عف أكفو نيش راسين يا فولي أكفو ناتي دابكسي أكفو يعني سافر ما يراك يا فوفي عف بهراك نحس يا فو يعني حرا وبه حرا سافر ما هوش راك بس Hera sek an yama kamani li ha mi het ke tro na ik ndof bi ndof na sa tro ma no bre ma het la si la li sek ko ha wi du bi ka ya da bu zis ni mak ni faro ke lek ya luk zu zu ya na sa o wi du en lek ya art tasil ko ba ma safra na na ila ma ko lu ni lek shok ki ni ko la mi na ik ma man hero هم نورتاي كابك نارسك لأنك باش نفس الزبرة بشيش اللي نرفع الفاليك نواقع حلا سعيد نوفيت نرد زهدور أني هم أقرب ما بني اللي كلا وقرب بهني رليك وقرب بوه معروف بلا ما هو لك ساعة أشوف زوي بقولات مكلم على السامي حلنا بحر هلبس